تبقى تلبق، لا اصفقك براس ياخذ وجهك خير. ما تجاوب لعد. شنو السؤال هو؟ انتم شنو يعني؟ اجاوب تفاهه تفاهه تفاهه، تقولون لا هيك هيك هيك. وياي اليوم هذا ليه جبته اليوم وياي؟ اضوج لو اسافر. لك ضلعي، السلام عليكم. عليكم. بعد روحي خال سجاد صبحي. يعني يعني التاج والباد. يعني العقال العراس. عصافير رانيا، تبقى عوف. عصافير. رانيا بحالها سجاد، ست حلقات انت تصير عصافير رانيا. ايش عندنا؟ برج لو شبكة؟ كافي خاطر. okay. الله. نغمة حزينة، هذا هو. ما بيها حيل ارحب بالناس، جيب الترحيب مال ذاك الفيديو وخليه هنا. شوية نص اللواء. لا شلون صحة؟ هذا واحد جيتهم بالمنصور جاي يرحب بالناس. سووا like، تابعوا القناة. هاي شنو؟ فعل الجرس، فجر الفيديو، دز فعل لعمتك الجرس. بالواتساب، دز لخالتك بالتليجرام، بيبيتك اذا ما عندها علمها على الواتساب. راح نسالكم خمس اسئلة تافهه. نعم، لعبت. جوابنا راح انا مو تافه، ما اسمح لك تقول اسئلة تافهه. من يقول؟ انت لو ذكر. كذاب. اخوان، حيدر تحارش بيه، شنو رايح يحش عليه؟ وين استاذ ريفان؟ شنو هاي؟ زين ليش تافهات تسالني اياهن؟ اذا كان تافه، لا قصدك تافه. ماذا تعرف عن اشهر القادة العسكريين في الحرب العالمية الاولى؟ عبد الوهاب السعدي. يلبسون بز عسكري. لا. ما فهمت يقتلون السؤال. بالعالم. منو؟ ما فهمت السؤال، انا شنو؟ ماتوا كلهم. عافية. معاه لعبت انا. ما شفت ادري هناك. بهذا الجواب. مو انا كنت هناك. باقي الاسئلة؟ تعرف كل من الفيزياء والكيمياء. رياضيات واحياء. الفيزياء هي خطأ. فيزياء هي عن والكيمياء تفاعلات كيميائية، الاشياء اللي تصير بالحياة الطبيعية، التفاعلات، احتكاكات، هالسوالف. هاي احتكاكات بالكيمياء. لا، بالفيزياء. تفاعلات بالكيمياء والاحتكاكات بالفيزياء. الكيمياء هي تافه. عرف الفيزياء والكيمياء. الفيزياء. انا ما جاوب لان مو تافه. مستحيل. التفاعلات الكيميائية اللي تصير مثلا بالبراكين وهالامور. ليش؟ اريد مشاكل، انا ما عندي مانع. الفيزياء استاذ اقرع، الكيمياء استاذ مو اقرع. الفيزياء مركز ثقل في الرسوب، والكيمياء درس عديم اللون والطعم والرائحه. ما دريت والله يا اخي، ما دريت. العراق نفر حيوان، بنجلاديش نفر كله موز. بابا انت قرقر كثير، ما يفتهم بابا. يلا يلا، تفوت شيء قوي قوي. السؤال الثاني. ايه. قد ينطرد هالبشر هذا، لك انت شنو؟ تعبير خالك ذبانه. شو تقول له؟ أقشرها. شكرا. عافية، صح. طي موزي. اذا اعطاك واحد برتقالة شو تقول له؟ قشرها. خطأ، قشرها. تقول له قشرها؟ اي، لان انا اتعب اقشرها، ما عندي الاف خير مثل سوسن ونرجس. تعرفون انه هو اللي يسال ما يعرف الجواب، يعني وزارة التربية ما تعرف الجواب، طالب شو راح يجاوب ما ادري. خمس بنطلونات. إيه. ايه. خمس قمصان. إيه. اربع احذية. ايه. كم الناتج؟ خمس بناطير. نسيت. 24. شلون اربع اشخاص يبقى واحد حافي؟ صح، عافية، صحيح. واحد حافي، قول والله. صحيح. ذكاء ذكاء ذكاء. شنو هذول؟ اول مرة اسمع، ما عايشة حتى بحياتي ذني النكات. انتم شنو يعني؟ اجاوب تفاهه تفاهه تفاهه، تقولون لا هيك هيك هيك، اجاوب هيك لا تفاهه. سوى الرومان ورا ما عبروا البحر المتوسط. نشفوا هدومهم. عافية. مرة انا سويتها. صحيح. مصدوم ترى، غبي انا اعرفه قبل السؤال. ما اطالب كنت لابس هدوم. اطالب مؤسسة التافهين ياخذون هذا العضو، لان هذا يفيدكم ترى بالقران، يعني هو ذبانه تعال. غير. كان سجاد، نريد نبقى عايشين بالجو. يلا. بالجو. جمع سبيل سلسبيل. اي. جمع طريق. طرطريق طيط طيط طرطريق. طرق. لا، أطرقة. طرق طرق. طرطريق. عافية. قول والله. صحيح. للمرة الثانية. هذا ليه جبته وياي اليوم؟ هذا ليه جبته اليوم وياي؟ انا اضوج اضوج لو اسفرح، انت قلت لي مثال الانسان التافه. من الابعد، استراليا للقمر، وليش؟ الابعد استراليا. ليش؟ لان يم القمر، لان فوق القمر فوق. لان بيناتنا بحر، القمر بيناتنا بس هواء. انت بس اصبر لي، لا تبقى تلبق، لا اصفقك براس ياخذ وجهك خير. ما تجاوب لعد. شنو السؤال هو؟ استراليا. ليش؟ لان انا اضوج من هاي اعلل. اي والله لا. والله انا كانوا يقولوا لي بالامتحان اذكر اثنين، حتى السؤال ما اعرفه، اذكر اثنين واذكر السبب شتتر بعد ماكو اتفهم. لان استراليا ايه. لما تطلع شو اشوف تقول؟ القمر. قمر. استراليا. ما اشوفها ابد. ذكي. عندي مثال الاشياء اللي ما تذوب بالمي. الحصر. لا. شنو؟ اشياء ما تذوب بالمي، قلبي. الجاج. سمكة. عافية. خراب صحيح. يومي. مذكر. ليش؟ لان هو علي. لا. علي بابا مذكر. ليش؟ كيف؟ يعني ليش مذكر؟ اي، انت تقول مذكر، ليش مذكر؟ هو يعني الله خلقه مذكر. تعال شارك. ما سمعت شنو؟ بس ايش نقدر نتاكد؟ لا تضربني. علي. يعني هو على بابا على طالع. بابا. قريب. على ماما، على اخته. وصلت. علي ابو على بابا. لا. لا مو هو. مذكر. مؤنث على ماما. مذكر مع اقول لك الصراحة. شكل خط السكك الحديدية. حتى يربط. لا. حتى ما يربط. لا. حتى ما يتيه. عافية. قول والله. صحيح، صح. المرة الرابعة. bye bye. هو يعني كل شيء مقارب. حتى تدليه. اذن. اذن. GPS. لا هي تدليه حتى ما يتيه. عافية، صحيح. صدق كذي بدون يا طلع برا. وانا حسيت هاي النهاية، هي هاي النهاية الناس. وانت مو وياي. نشوفكم خير بعد روحي خالد. يقوم فشلتنا حكاية ما حكيت. هو انت قاضي علي بابا وعلي ماما. قصدك خليني ارقص رقصه. وشنو هاي ما تقول شنو هاي، بس احب اوجه كلمة للطيور. جاي حطيت مي وحطيت لقط. تعال وعوف الرانيه. bye bye ما ناس. ودع شو التفاهة. اشكركم لان تحملتوا تفاهه bye bye. دنيا وتفاهه رسل وتفاهه والله نور ما تفاهة، وتفاهه غير سجود. التفاهة مالتك هاي. سجود.